السلام عليكم، مساء الخير للجميع. عزو الفلاوين، مساء الخير. كذا تمحسسنا الساكينين. On est venu donc parler de la défaite de la GSK. جئنا لنتحدث عن خسارة شبيبة قبائل برباعية كاملة قاسية أمام الأهلي المصري بملعب القاهرة الدولي. خسارة قد نترجمها بحقيقة مستوى البطولة الوطنية الحالية، وكذلك خسارة أخرى لمولودية الجزائر البارحة أمام الهلال السوداني في ملعب محايد، وكان ربما لها أكثر فرصة للفوز أو على الأقل تعادل أمام نادي الهلال السوداني، ولكن خسارة 2-1 تبقى عادية شكليا عادية خارج ديار، ولكن في المضمون لم نرى الشيء الذي ربما يدفعنا أن نقول أننا ربما قادرين أن نسترجع قوتنا على الساحة الإفريقية، مثل شبيبة القبائل أمام نادي صحيح كبير وكبير جدا، نادي الأهلي المصري أبو دعم بن تريزيجيه وبن شرقي ولاعبين آخرين، لاعبين يدعموا الفريق القرن أو فريق القرن في إفريقيا، يجلب لاعبين بقيمة سوقية كبيرة وأنتم تعرفون ذلك. لما أنت تريد مقارعة الكبار في إفريقيا عليك أن تهيئ نفسك من كل النواحي، وليس فرض شروط على أنديتنا بتسيير مالي صعب جدا لا يسمح لك بالنهوض حقيقة بالكرة الجزائرية على الأقل على الساحة الإفريقية. نادي الأهلي لا تستطيع مقارعته، ربما قد يبدو لك الأمر في مباراة واحدة أو في كما يقول لك دون ان سول رونديفو، تقدر في مباراة واحدة دون ان ماتش دير كرون ماتش تربح الأهلي ولا تتعادل معهم في القاهرة ويبقى في التاريخ. هذا ما كان صح باش تقارعهم وهما حايبين يرجعوا. كما اليوم الأهلي يريد العودة بقوة والفوز بكأس إفريقيا، يعني الهدف تاعو الفوز بكأس إفريقيا. إذا لما تلعب أمام أندية كهذه على الأقل تلحق 50% من اللاعبين من تعداد اللي عندهم هما، تما تنافسهم على الأقل 50% باش كي يدير لك لي شونجمون اللي دارهم في دوزيام ميطون ما يقضيش عليك برباعية في آخر 10 دقائق من المباراة. سجلوا علينا الهدف الثالث في الدقيقة 84 وفي الدقيقة 90 زادوا هدف رابع، فيه أخطاء دفاعية فيه نقص تركيز، ولكن أين الفرق الكبير؟ الفرق الكبير في تجربة لاعبي المنتخب الذين مروا على المنتخب المصري، الذين ينشطون في الأهلي المصري، لاعبين لديهم خبرة كبيرة في إفريقيا، خبرة كبيرة في منافسة اسمها رابطة أبطال إفريقيا. هذه الخبرة وجدناها كذلك ناقصة عند بعض لاعبين المولودية اليوم كي تفرض عليه كذلك ما يقدرش يجيب لاعبين كثر، عليه أول حاجة أن يحتفظ بماذا؟ بأحسن لاعبيه. ديجا عنده جوار ولا 3 راهم يعيطوا لهم في الخليج ولا يعيطوا لهم في تونس ولا يعيطوا لهم في مصر ولا يعيطوا لهم في أندية جزائرية، لازم يصرفوا باش يخلوهم، وما بالك مسكين باش يروح يجيب لك لاعبين أقوياء اللي قادرين ينشطوا في المستوى الأول في رابطة أبطال إفريقيا. هذه عامل الخبرة في صالح النادي الأهلي اليوم بكل صراحة. أنا مانيش نقول يعني مستوى يبقى مستوى حتى لا نقول ضعيف، متوسط جدا في بطولتنا، لا يسمح لنا حاليا، أقول جيدا حاليا، بمنافسة الكبار. إذا أردنا منافسة كبار القارة علينا أن نغير منهجية التسيير المالي، منهجية تسيير اللاعبين، وكذلك مهم جدا منذ سنوات ونحن نتحدث عنه التسيير والتكوين الحقيقي. ستركتوري ليزيكيب، هيكلة الأندية تاعنا أول شيء، ومن بعد بدا دير استراتيجية تكوين، استراتيجية الألقاب، استراتيجية تقنية، بروجي تكنيك، فهمني؟ المشاريع التقنية التي نسمعها ولا نراها،
نسمعها دائما في كل بلاطوهات ولكن لا نراها تجسد. هذا ما يخص وماذا الفرق الذي بيننا وبين الإخوة في مصر الذين ذهبنا ورأينا كيف يتعاملون الأندية الكبيرة، كيف تتعامل وكيف تسير الأزمات في النتائج وكيف تعرف تخرج دائما كبيرة من أزماتها، تحفظ الدروس وتصحح أخطائها داكور، وتصرف المدخول اللي يدخلوه يصرفوه باش يجيبوا لي جوار. ما يقعدوش يستناو القوانين الجديدة راهم نقصوا راهم هبطوا راهم تقليص راهم زادوا في الكتلة الشهرية راهم نقصوا. لا لا لا, لا. عنده كل بروفيسيونال يقدر يريكريتي ما يقدرش يريكريتي يروح لا دي جي ديريكت اللجنة المكلفة بمراقبة سير الأندية هي اللي تسير، ما يكون ماشي واحد ينوض الصباح يدير قانون وحده ويقول لك هيا خلاص هيا تسير المالي هاكش لازم يكون. لا لا، دير لجنة تحاسب كاع الأندية سواسية وبعد نشوفوا اللي يقدر يسير ولا ما يقدرش. المهم ما عليناش احنا اليوم نقولوا لرباعية كاملة، ولكن الحظوظ لا تزال قائمة للعبور للدور الآخر للدور الثاني إن شاء الله. ولما لا الذهاب بعيدا، هذا ما قلناه بالنسبة لمولودية الجزائر وشبيبة قبل على حد سواء، لأن اليوم صحيح أننا ليست لدينا أي استراتيجية للعمل على الفوز بكأس افريقيا. كل الأندية المشاركة، خليني مش نهضر على كأس الكاف، نهضر على كأس رابطة الأبطال الافريقية. غدا إن شاء الله نولوا نهضروا على كأس الكاف بعد مباراة إن شاء الله اتحاد العاصمة. اليوم شباب الوزداد في شوطه الأول تفوق 2-0 ما شاء الله، دخول في المباراة ربي يكمل إن شاء الله. دوك نكمل لكم أنا شبيبة القبائل. اليوم جورجي اسكا قلنا ونعاودوا الدخول بلعب مفتوح وعدم الرجوع إلى كتلة منخفضة وغلق كل المساحات على الأهلي كان صعب علينا. زيمباور الله غالب، هذه استراتيجيته، ولكن في بعض الأحيان يجب مراجعة استراتيجية اللعب. لماذا اليوم أنا مثلا راني 2-1 تقدر تجيني بالاريتي، تقدر تجيني بينالتي، تقدر تجيني ما تقدرش تعرف هذه كرة قدم، راك تلعب في الأهلي ماكش تلعب مع منافس ضعيف. تخرج موالي تدخل محيوس، لم أفهم. صحيح موالي والنشاط اليوم ما كانوش في الموعد بكل صراحة، لم يكون في الموعد، حتى حديد لم يكن في الموعد. ليست ماناش نبروا النتيجة، لا ماناش نلصقوا فيهم، لا داروا اللي عليهم هذاك واش قدروا، ما فيها حتى مشكلة. مي بصح الحقيقة تقال لم يكون في الموعد اليوم، هذا ليس عيب بل انتقاد فقط أو ملاحظة يجب تداركها في المباريات القادمة. إذن الاستنتاج لمقارعة الكبار القوم يجب الاستنجاد أو الاعتماد على لاعبين ذو خبرة كبيرة في هذه المنافسة. أندية كبيرة تقارن هكذا بتعدادها بتاريخها بما لديها من إمكانيات. صحيح قد نتعلم من هذا الدرس القاسي جدا برباعية، ولكن يجب تدارك الأمور بالفوز أول شيء في المباريات التي سوف نلعبها في ميدانها، سواء في ملعب علي لابوانت بالدويرة أو بملعب تيزي وزو. شبيبة القبائل والمولودية نقول ونعاود، رغم هذا التربص الأخير تاع بوقرة وتاع المنتخب الوطني وين ما قدروش يعني يسيروا اللاعبين تاعهم وما تمكنوش يحضروا مباراة الأهلي ومباراة الهلال السوداني بالتعداد الكامل، خاصة مولودية الجزائر اللي عندها إصابات كثيرة ومؤثرة في الفريق. نظن أن هذه الخسارة صحيح رباعية قاسية جدا وثنائية أمام السودان لم نكن ننتظرها. أنا كنت نقول على الأقل مولودية ترجع بنقطة، ولكن ليست كارثة أنت تلعب في خارج الديار، مازال عندك 2 ماتش في الاكستيريور مينيموم، ثم لي 3 ماتش تلعبهم عندك 9 بوان، تزيد تربح واحد ولا دير 2 نيل بإذن الله. دوزيام بلاص ماسيريا بإذن الله، خاصة فوج المولودية. اليوم خليني نقول أن بعد التجربة وشنو هو يجب أن نضع استراتيجية التفوق. التفوق ما يجيش هكذا كبر، النجاح ما يجيش هكذا كبر، لازم نستثمر في إمكانياتنا وهيكلة أنديتنا قبل التفكير في اللعب والفوز بالألقاب. لأن لما تكون تفكر فقط في الفوز بالألقاب والعودة القوية على الصعيد الإفريقي فأنت
لا تبني أسس وقاعدة صحيحة وجيدة للعودة حقيقة إلى مصاف الكبار. السلام عليكم ورحمة الله. وإن شاء الله خسارة اللي ما تجيبش يعني لاجياسكام بإذن الله تعاود ترجع. أنا متفائل بإذن الله الشبيبة ترجع والمولودية كذلك. حياكم الله جميعا، والقادم أفضل إن شاء الله، ولكن باستخلاص الدروس والتعلم من أخطائنا.